السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم سوف نشاهد الهاردوير اللي هو PLC CPU DVP 14SS، وسوف نقوم ببعض التوصيلات، نقوم بأمثلة فقط. إذن هذا هو الباور سبلاي ويأتي معه هذا البروجرامينج كيبل USB تتوصل على الكمبيوتر لابتوب. هذا الطرف يتوصل على PLC. هذه الطريقة. باور سبلاي يتوصل بهذه الطريقة. دائما تأكد انه الأحمر يكون على 24 فولت، الأسود على 0، الأخضر على 8. توصل بهذه الطريقة. هذا ما تستخدمه حاليا لأنه يتوصل على ال HMI أو أي كوميونيكيشن ما بين PLC. لأن عندنا باور سبلاي حتى يسهل علينا عملية التوصيلات. قام فقط بهذه الطريقة. إذا اللون الأزرق والأسود عبارة عن جراوند، والأحمر عبارة عن 24 فولت. بهذه الطريقة نكون أعطينا باور سبلاي لل PLC. بالنسبة للإنبوت راح ناخذ مثال على بوش بوتون ستارت أو وناخذ ستوب اللي هو الأنسي. هذا NO normally open، هذا أنسي normally close. عندنا طريقتين من التوصيلات. إذا استخدمنا على الكوما SS، إذا استخدمنا الجراوند أو 24 فولت، الطرف الثاني يجب أن نأخذ العكس. هناك طريقتين من التوصيلات على حسب المانيوال كما تشاهدون. إذا كان 24 فولت موصل على الكوما، هذه الطريقة تسمى سينكين. أما إذا وصلنا الجراوند على الكوما SS، هذه الطريقة تسمى سورسين. طبعا في حالة عندك فقط بوش بوتون أو ليميت سويتش، فأي طريقة اخترت تكون صح، ولكن في بعض الأحيان أنت ملزم في اختيار طريقة. إذا كان عندك السنسرات مثل PNP أو NPN، فأنت يجب أن تتبع طريقة معينة. ربما سنأخذ مثال لاحقا. نحن في هذه الحالة أخذنا جراوند هو الكوما على SS، نقوم بتوصيله على جراوند. بعدها عندنا NO switch موصول على X0، موصول على X0، نوصله على 24 فولت. الطرف الثاني عندنا انسي سويتش، قام بتوصيله ايضا على 24 فولت. إذا بالنسبة للتيرمينالز هذا تبع PLC بأجهزة صغيرة، يمكنك استخدام مفك براغي من الحجم الصغير.
الآن بعد ما وصلنا باور سبلاي ولا ال سويتش سي سويتش، نقوم بتشغيل باور. إذا تشاهدون PLC باور. إذا ضغطنا على زيرو كما تشاهدون هذا عبارة عن IC سويتش يكون دائما on، لما تضغط يصبح off. مرة ثانية X0 عبارة عن on سويتش. ناخذ مثال على الاوتبوت. الاوتبوت عندنا C0 C1، عندنا 2 كوما. اذا هذا راح ياخذ بالنسبة للواي 0 الاوتبوت، راح ناخذ لايت. اذا نقوم بتوصيل الكوما على الجراوند، عفوا، الطرف الثاني لايت تقوم بتوصيله على 24 فولت. توصل التيرمينالز بهذه الطريقة. إذا احتاجت أنك تستخدم Y3 Y4 Y5 عليك أن تقوم بتوصيل كوما C1. تقوم بتوصيله أيضا على الجراوند بهذه الطريقة، ومن بعدها تأخذ Y3 توصله على الريلاي أو أي شيء أو بعدها توصله على 24 فولت. الآن وصلنا إلى نهاية هذا الحلقة. شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في حلقة